السلام عليكم، معكم سيد علي من امير ويب سيرفيس. اليوم راح ندير هاد لا فيديو باش نحكي لكم على فونكسيوناليتي زدناها جديده تاع لا دوموند دو فيزا اون لين. لاجونس اللي تخدم دي فيزا تقدر تزيدهم باش الناس لي فيزيتور يبعثوا لها لي دوموند ديريكتومون اون لين. باغ اكزومبل هنا ندخل نشوف عندي دوموند فيزا اون لين، نكليك عليها يخرج لي لي بي اللي تخدمهم لاجونس. باغ اكزومبل زيد كليكين في فيزا اند هنا اون طونك كليون نعمر كاع لي كوردوني هادوما ونبلودي لي فيشي نيسيسار بور لا دوموند. هاد لي فيشي سي لاجونسيي اللي تبريسيزي واش من لي فيشي لازم يديرهم. اون فوا يفاليدي تلحق لاجونس يلحقوا لها لي دوكيومون و لي زانفورماسيون تاع الكليون بلي لي تانتيريسي بار الفيزا الفلانيه. نروحو كوتي ادمينستراسيون نشوفو هذا كيفاش كومون سا سباس. عندي هنايا فيزا، عندي 4 شوا: كونسلتي لي دوموند، ajouter une visa مثلا نزيدو نوفيل ديستيناسيون ولا ان بيي، سوبريمي فيزا حبسنا ما نخدموهاش ولا وليست دي دوكيمون روكي. دوك نحكي لكم على نروحو اجوتي فيزا. كي ندير اجوتي فيزا نخير لو بيي ونيماج إليستراتيف زعما ندير لو درابو تاع ديك البلاد ولا كاش حاجه سيمبوليزي ديك البلاد ونخير لي دوكيمون اللي لازم لهاديك البلاد. لو كان ما لقاش دوكيمون واحد من هادوما نقدر انا نزيد واحد ليست دوكيمون. هذا واش كاين، نقدر هنا نزيد تو سامبلومون ان دوكيومون بعد يخرج لي في لاجو. نديرو ان تيست باغ اكزومبل الشين، نديرو إليستراسيون هذه هي لازم لي باسبور و سي 20 و فوتو. هكذا اجوت افيك سكسي. كنروح للسيت بوبليك دركا demande visa en ligne نلقى لاشين. اون فوا نكليك عليها نعمرو نديرو ان تيست. هاوليك هنا انا واش بريسيزيت باسبور سي 20 و فوتو. نديرو ان تيست. عبد الله date de naissance. هادي بلاص ديستيماسيون دو فواياج مليح. هذا يعني لاجونس باغ اكزومبل تقدر هي تبروبوزي لهم بي ولا كاش سيجور لهاديك لا ديستيناسيون. سي ان تروك في الماركتينغ، ان تروك دو بلوس اللي تقدر تفيديليزي بيه الكليون ولا سي ان ليد. باغ اكزومبل هكذا الفوندر تاعي نديرو تيست برك. هنا ان تكست لي دوكيمون روكي. باغ اكزومبل انا درت الباسبور، ندير الباسبور تاعي، ندير النيف وندير لا فوتو نفاليدي. demande ajoutée fichier envoyé avec succès. هذا صافي الكليون دار لا دوموند تاعو تلحق دوك لاجونس. كنروح لادمينستراسيون كونسيتي دوموند توجد من هاد لاشين هايليك. عادي باسكو انا درت واحد اخر من قبل، انا تاس من قبل بن عبد الله هاوليك. ومن بعد نقدر نشوف لي ديتاي تاع الكليون وهنا تيليشارجي لي فيشي مزيبي تاع واش بعث ليه هو.
يخرجوا لي فيشي اللي بعتهم لي، لي 3 فيشي. فوالا غروسو مودو سيتي سا. هادي سيت اون نوفيل فونكسيوناليتي كيما قلت لكم، لزناها سولون لا دوموند تاع اون اجونس، مي قلنا نديروها الاخرين سي انتريسون بيسك حنا سي اون كولابور افيك لي زاجونس لي نتعلموا منكم واش تحبوا. الوغ سي فوز افي دي رومارك ولا دوطر بوزوان ولا نيزيتي با نو كونتاكتي، وشكرا.